السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اخباركم؟ نتمنى على الله انكم تكونوا بخير وعلى خير. الوغ اليوم جبت لكم دي روسيت ناتوريل اللي ممكن انكم ديروهم في داركم. جبت لكم دي روسيت طبيعيه اللي ممكن انكم ديروهم في الدار بوحدكم. جبت لكم اليوم روسيت باش نحيدوا البوان نوار، وجبت لكم اون روسيت بالنسبه لا سيلوليت اللي كتكون عندنا في الكرش، كتكون عندنا هنا في الارداب، كتكون عندنا هنايا في الفخار. جبت لكم دي روسيت اللي ديروهم وحده غادي ديروها ماتان سوا، وحده غادي ديروها ابري شاك وقت اللي خديتي لا دوش ديالك يمكن لك ديرها. الوغ باش نبداو ونربطوا الوقت، وغادي ندير لكم ديمونستراسيون بالنسبه للبوان نوار، وعاد نكملوا لي روسيت باش تنشف وتشوفوا الريزولتا قدامكم. طلب لواحد السيده اللي معنا في القناه، صيفطت لي ميساج انها قالت لي بالنسبه لذاك لي جو ديتوكس اللي عطيتكم تاع ليغوم، قالت لي كيجيها الحامض شويه مرض. اليوم قلت انا غادي نخدم معكم الحامض، نعطيكم ديمونستراسيون تشوفوا الحامض كي كنخدموا، وكيجي رائع وزوين بزاف بزاف. انا غادي نبداو دابا ديمونستراسيون تاع البوان نوار. غادي نحتاجو بيض بيضه، ناخذ البانسو، نحاول نديرو غير هنايا. راه كنت عطيتكم لا غوسيت الخطره الاخرى، ندير هنا الجهه اليمين ونخليه ونكملوا لي غوسيت الاخرين. غناخذوا كلينكس، غنحلو، نحاول ندير له كومسا باش ما يبقاش ليا كثير بزاف. غنقطع الطرف باش ميجينيش فيه داك الشناتف بالقياس، ونقطع نقاد. فوالا غادي نجي لهنايا، درتو طويل بزاف. غادي نجي لهنايا وغادي نحطو، غنحطو هكا على هاد لي بارتي هانتوما كما كتشوفوا، ونعاود ناخذ البانسو ونيطالي البلاصه اللي عندي فيها البوان نوار كما كتشوفوا. خصكم انبيبي مزيان، تقطعت ليا هذه. فوالا سي بيان. غادي ندير لها كرسه، وغادي ناخذ وحده صغيره ناخذ هذه، نحاول نلصقها في لا بارتي اللي تقطعت ليا كومس. غادي نخليها دابا باش تلصق. نخليهم يلصقوا مزيان. هذه خلاص هاد لابارتي تلصق. فوالا ها هي لصقات. الوغ غنخليها دابا تنشف. غادي ندوزو لي روسيت ديالنا الاخرين اللي قلنا دي زويل اسونسييل بالنسبه لا سيلوليت. كما كنعرفوا كتكون عندنا لا سيلوليت هنايا، كتكون عندنا في الارداب، كتكون عندنا في الفخار، في لي فيس اوسي. الوغ غادي نحتاجو جوج نتاع الزيوت اساسيه اللي يمكن لينا نشريوهم من الفارماسيان اولا من عند لي فارماسي. ايفيتي تشريوهم عند لي بارفيومري لان ما كيكونوش فغي، كيكونوا مخلطين. الوغ غادي ناخذوا ويل جوجوبا
وغادا ناخذوا زيت نتاع السيترون، ويد سيترون. غادي ناخذوا اون كويير معلقه كبيره نتاع الزيت نتاع جوجوبا، وغادي نحسبوا 10 نتاع ليغود غنخلطوهم مع نتاع الزيت نتاع السيترون، غنخلطوهم مع داك الزيت نتاع جوجوبا، نخلطوهم، نحاولوا نخلطوهم مزيان ونماسيو لي بارتي اللي عندنا فيهم لا سيلوليت. نبداو نخلطو نماسيو مزيان حتى نحسو بيدينا نشفات، والزيت ديجا بينيتري عندنا في لي بارتي اللي بغينا نخدموهم نحيدو منهم لا سيلوليت. الوغ منين تشوفوا يدينا شفات نحبسو. هذا كيقضي نهائيا على لا سيلوليت وكيرد لابو فيرم، كتولي لابو واقفه. كدير هذا الصباح وفي العشيه. ثاني الغوسيت الثانيه هي اللي غادي نحتاجو فيها، هذه كدار الا خديتي لا دوش ديالك كدار ابخي لا دوش. غادي ناخذوا كنحتاجو فيها 5 المعالق كبار نتاع الزيت البلديه، وكنديروا معها نص حامضه، كنعصروها وكنخلطوا داك الحامضه معاه، وكنبداو ندهنوا لي بارتي اللي عندنا فيهم لا سيلوليت. هاد لي غوسيت زوينين بزاف، وهذه حتى هي يمكن لكم ديروها تو لي جور. هذيك نتاع ويل جوجوبا سيترون كديرها الصباح وفي العشيه الا درتو داك لا غوسيت، والزيت البلديه والحامض كديروها اون فوا بار جور. بالنسبه للسيده اللي معنا في واحد السيده معنا في القناه كنشكرها بزاف انها صيفطت لي ميساج بالنسبه لي سوان، بالنسبه لي جو اللي كنت عطيتكم ديتوكس اللي كيضعفوا. قالت لك ملي كدير سيترون كيخرج ليها مر، اشاك فوا كيخرج ليها مر. الو قررت انايا اليوم باش غنوريكم كيفاش انا كنخدم لو جو تاعي د سيترون، وغادي نعطيكم كيلكو غوسيت غادي نصاوبهم قدامكم شنو يمكن لكم تخلطوا مع العصير نتاع الحامض. راه زوين بزاف وان ديتوكس لي زوين بزاف. انا بعدا عجبني وتبعت انا هذا نتاع السيترون اشاك فوا كل نهار كنبدل. المهم الاساسي كيكون عندي هو السيترون، وكل خطره كندير معاه خيزو، خطره كندير معاه البربا، خطره كندير الفريز، خطره كندير الفريز والتفاح والسيترون. المهم كيبقى ليا السيترون هو العنصر الاساسي اللي عندي في هذا. غادي نوريكم كيفاش كنخدم انايا لو جو سيترون. سمحوا لي غادي نهبط هذه باش تشوفوني كيفاش كنخدم. غادي ناخذ باغ اكزومبل حامضه اللي هي هذه ياك. غنخدم معكم فوالا هاد الحامضه هذه كمسه كنقطعها هاد. حاولوا تقطعوهم صغار باش ما يمشيوش ليكم داك العظومه، تحيدوهم. ناخذ هذه كنحيد كاع هاد العظومه. هانتوما كما كتشوفوا انا نوريكم كاع هاد العظومه كنحيدهم كنديرهم هنايا. ضروري تحيدوهم باش ماشي هما اللي كيعطيونا، باش ما يعطيوناش داك المرور. ندوز هذه ها هي حتى هي غادي نحيدو ما فيهاش، هذه فيها. فوالا هذه حتى هي لا ميم شوز نحيدو. هذه حتى هي نفس الشيء. شتي ما كنخليش حتى حاجه نتاع هي هذه حتى هي ما فيهاش. الوغ هنا غادي نحاولوا غادي ناخذوا مولينكس ديالنا. نحاول نجيب لكم هاد الشاريو باش تشوفوا. غناخذ المولينكس.
نهز لكم هذه باش تشوفوا مزيان. مولينكس، المولينكس هي درت فيها لتر الماء اللي درت. بالنسبه للناس اللي فيهم السكر ما بغاوش يديروا السكر ما يديروش. انا بالنسبه ليا في 1 لتر الماء كندير 5 اولا 6 نتاع هاد الطوبات هادو ديال السكر اتاي. هاهما 5. غادي ناخذ هادو نقطعوهم على جوج. هاهما هادوك الدوارات قطعتهم على جوج هكا. غادي ناخذهم غنديرهم هنايا الحامض كله في الطريقه نتاع التصاوير. كيفاش غادي تعصوا هانتوما شوفوا انا كيفاش كندير ليه. 1 2 صافي وكنحبس صافي. ما كنعاودش مازال نصاوب شي حاجه. غادي ناخذ هاد الباسوار بحال هكا. كناخذ هادي غادي نقبض هاد الحامض اللي درت غنقبطو. انا بارفو كنخليه هكا كنغدار عليه واحد ربع ساعه ولا كاع خطرت حتى نص ساعه. كنخليه حتى كيطيب مزيان. مي دابا انا غادي نوريكم كيفاش كنعصرو هكا مزيان. ومن بعد بيان سور ملي كتكون في الكوزينه كيكونوا يديك نقيين وكلشي. انا كلشي كنخدمو بيديا. من بعد كنبقى كنعصر مزيان. هذا كتبقى كتعصرو كومسا. هانتو كيما شفتوا كيعطينا هذاك الحامض. الوغ هذا دابا صافي سالينا منه غنحيدوه. انا كما قلت لكم كل خطره اشنو كندير في العصير نتاعي. المهم ليسونسيال كيبقى عندي الحامض اللي افيكاس للضعف والكرش وكلشي. ابري 3 جور كتحسي الا تبعتي غير 3 جور كتحسي الثروازيام جور بحال كتجيك لا ديابي. سكيبي داك باسكو الحامض الي توكسيك. صافي داك السموم كامل كيبدا كيخرج لك من ذاتك. راه زوين بزاف ورائع جدا. بحال دابا انايا كناخذ هذا خديت هاد عصرنا الحامض. كناخذ خيزويه وحده كندير ليها بحال هكا خضره. شتي راه ما كاين ما احسن من الخضره تكون خضره هكا. كنقبض هذا كنخويه وكنحطو كيتعصر ليا. كنجيبو كيتعصر. كيجي واحد الزيت اللي رائع وزوين بزاف بزاف. ستاندين بوكس لي ا 100% كيدعق مزيان. راه كاع داك لي جوج لي كنت كنرجعو لي فيديو اللي قبل من هادو كتعطيكم دي ديتوكس وحدين اباج دو فوي اللي فيه باغا كنعرف فيه الكولون فيه الفريز واحد فيه البيرسيل فيه الكرافس فيه الحامض فيه الكونكور. هادوك راه كلهم زوينين. وهادو هكا اللي ديال الخضره راهم رائعين زوينين بزاف بزاف. يمكن ليك باغ اكزومبل دير سيترون دير معاه. هانتوما كيما شفتوا انا سمحوا لي نجيب كاس باش نوريكم كيفاش كيخرج. ها هو شوفوا كيفاش كيخرج الحامض. كيخرج عرفتي مطحون مزيان. دابا هو ما طحنتوش بزاف سمحوا لي غنعاود نطحنو نعطيه طحين مزيان. كيهرسوا بزاف. هاد الديتوكس راهم زوينين بزاف سيرتو هاد تاع ديال رائع ما تعرفوش نهائي.
كيجي عادي كيجي زوين بصحتكم. الوغ غادي نشوفوا دابا هنايا، سمحوا لي دابا سالينا هادي. ها هو هذا بدا كيكرم واحد شويه، سمحوا لي. ابخي ملي كتوجدوا لو جو ديالكم يمكن لكم انكم كتاخذوا دي كلاصون كتلوحوهم عليه، رائع زوين بزاف. كنشكرك بزاف مدام كوثر اللي اتصلت بيا وقالت لي وريني كيفاش كديروا لو جو سيترون باش ما كيعطيش داك المروره ديالو. انا وريتك كيفاش كيدير، راه زوين. كما قلت لكم الحامض يمكن لكم حامضه وحده كتخرجوا بها يطرد الماء بطريقه سهله. يمكن لكم تنوعوا شاك جور، غير هو ليسونسيال لا باز تكون هو الحامض. خطره ندير فيه معاه ربع حامض، ربع باربه، خطره ندير معاه نص نتاع الخيار، نحيدو داك الزريعه اللي لداخل ونصاوبها. بعد الخطرات كندير التفاح والفخيز بارفوا، كل خطره اي حاجه خلطتيها معاه كتجي زوينه، وهادو كيضعفوا وكيعطيو واحد الريزولطه اللي هي زوينه. كنتقل معكم باسكو باقي ما كرمش ليا هذا بزاف، باقي ما كرمش. المهم توت فاصون انا وريتكم الطريقه، خاصكم حتى يكرم عاد كتحيدوه. انا باقي ما كرمش لان نورمالمون خاصك تخليوه نص ساعه. كتنطروه من هاد لابارتي هادي، كتبداو تنطروه كومسا، ومنين كتنطرو راه كيطلعوا لكم حتى لي بوين نوار وكلشي كيطلع. انا حيت خاصنا نص ساعه، ما يمكنش نبقى نتسنى نص ساعه لان لا فيديو خاصني نساليه. كديروا على لي بارتي باغ اكزومبل هاد لي زيل دو ني كديروا في لو فرون لو مونطون، لي بارتي اللي كيكونوا عندنا فيهم لي بوين نوار. الوغ كما قلت لكم كنشكركم بزاف. ما تبخلوش عليا بلي لايك وبالبارطاج وبلابونمون، تشوفوا صحابكم ولا صحاباتكم باغ اكزومبل تعرضوا عليهم القناه عندنا يدخلوا يديروا الخيرات. نتمنى على الله ان يعجبكم يكونوا عجبوكم هاد لي غوسيت اللي عطيتكم اليوم، وجربوا بزاف. ديروا ما حدكم جالسين في الدار، ديروا هاد القضيه اللي قلت لكم ديال العصير، راه زوين وغادي تلقاو واحد الراحه زوينه بزاف. شكرا بزاف. الوغ ادومان مع فيديو جديد ومع نصائح جديده. السلام عليكم.